تعرف واحد الحاجة مهمة جدا، وهي انك اذا بغيتي دير شي حاجة ولا بغيتي تخرج من الصندوق ولا بغيتي تخرج من ال comfort zone ولا بغيتي دير شي projet ولا chaîne YouTube وبغيتي تبدل الفورما ديالك من الاسوء الاحسن، كاينه واحد المجموعة صغيرة في العقل ديالك تتكريتيكينا ولا تتنمر علينا ولا تدير شي حاجة تخلينا نشعروا بواحد الشعور بان ما قادينش نديرو. واحد خاصك تعرف بان الا بغيتي دير هاد الحوايج، الا بغيتي تطور براسك، بغيتي تخرج من الصندوق، ضروري تلقى واحد المجموعة صغيرة في عقلها، واحد المجموعة صغيرة في الارادة، واحد المجموعة صغيرة غادا تنقدك. هذاك النقد اللي غادي يكون يقدر يجرحك، ما قادش ينوض يدير شي لعيب. ديك المجموعة الصغيرة ملي تشوف هذاك الانسان اللي يدير واحد الحاجة تحس بالنقص، اش دير هي باش تعوض هذاك النقص؟ تمشي دير ليه شي لعيبه، تمشي تعايرو ولا تمشي تنقدو باش يلاه يحس بواحد الشعور سيء، باش هو يستسلم ما يبقى يدير والو. خاصك تعرف بان المجموعة صغيرة راه كاينه وتستعد ليها، وبغيتي تحقق شي حاجة راه غتحققها، ما كاينش غيوقفك الا الله سبحانه وتعالى.